هنا بشمس خافية فيها الكواكب مرحبا أهلا بشمس قد محت كل الرياحين صلوات الله تغشى أشرف الرسل العطايب وتعم الآل جمعا ما بدا نور الكواكب وله شكر على ما قد حبانا من مواهب يا كريما يا رحيما جد وعجل بالمطالب صلوات الله تغشى أشرف الرسل العطايب وتعم الآل جمعا ما بدا نور الكواكب من توجه نحو بابك ما رجع من ذاك خائب واغفر ذنب عبد قد أتى نحوه كتائب صلوات الله تغشى أشرف الرسل العطايب وتعم الآل جمعا ما بدا نور الكواكب نوينا نأتي بقراءة المولد مثل مناهضنا أشرفنا ونجرنا صيدهم الله يخل نيتنا في نياتهم وعمرنا في علم الخلق بأخلاقهم ولمنا حبيبنا علي في مثل هذه الدعوات والمناسبات وإلى خاطة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد ما لاح في الأفق نور كوكب يا ربي صل على محمد ما لاح في الأفق نور كوكب يا ربي صل على محمد الفاتح الخاتم المقرب يا ربي صل على محمد الفاتح الخاتم المقرب يا ربي صل على محمد المصطفى المجتبى المحبب يا ربي صل على محمد المصطفى المجتبى يا ربي صل على محمد ما لاح بدر وغاب غيهاب يا ربي صل على محمد ما ريح نصر بالنصر قد هاب يا ربي صل على محمد ما صارت العيس بطن سبساب يا رب يا ربي صل على محمد وكل من للحبيب ينسب يا ربي صل على محمد وكل من للحبيب ينسب
يا رب صل على محمد وكل من للنبي يصحب. يا رب صل على محمد واغفر وسامح من كان أذنب. يا رب صل على محمد وبلغ الكل كل مطلب. يا رب صل على محمد واسلك بنا رب خير مذهب. يا رب صل على محمد واصلح وسهل ما قد تصعب. يا رب صل على محمد على البرايا جاها وأرحب. يا رب صل على محمد أصدق عبد بالحق أعراب. يا رب صل على محمد خير الورى منهجا وأصواب. يا رب صل على محمد ما طير يمن غنى فأطراب. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم بارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه تعالى مده وعظم شانه. خلق الخلق لحكمة وطوى عليها علمه وبسط له من فائد المنة ما جرت به في أقداره القسمة. فأرسل إليه مشرف خلقه وأجل عبيده رحمة. تعلقت إرادة الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب. فما أجل هذا المن الذي تكرم به المنان ومعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود فتعطرت بوجودها أكناف الوجود وطرزت برد العوالم بطراز التكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم.
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلى الحق في عالم قدسه الواسع تجليا قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع، فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد ولا يمل تكراره بكثرة ترداد، حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان ليتشرف بوجوده الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان. فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابغ فضل الله على هذا الحبيب. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا، جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا، قد ترقى في الحسن أعلى مقام وتناهى في مجده وتعالى، لاحظته العيون فيما اجتلته بشرا كاملا يزيح الضلالا، وهو من فوق علم ما قد رأته رفعة في شؤونه وكمالا. فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحار في تعقل معانيه الجنان، انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلقي نور. فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في الذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فمن فاجأته هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرب بها اللسان أما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان، تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده وتلوه على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهده. واشهد أن سيدنا محمد العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله، عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة، وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا. فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر، وما أوصاها من نعمة انتصر سرها في البحر والبر. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسائها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في حلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواتن الخدمة لله، اقبل عليه غاية الإقبال. صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به وينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه، ويكتب بها بعناية الله في حزبه، وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صحوة المجد بقربه وتفيأوا ظلال الشرف الأصلي بوده وحبه، ما عتر الأكوان بنشر ذكراهم نسيم. الله
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد، فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار تخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم، نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة، فانفلقت بيضة التسوير في العالم المتلك الكبير عن جمال مشهود بالعين حاول لوصف الكمال المدلك والحسن التام والزين، فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأسلاب الكريمة والبطون، فما من صلب ضمه إلا وتمت عليه من الله النعمة، فهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه ليتشرف به موطن استقراره وموضع خروجه. وقد قضت الأكدار الأزلية بما قضت، وأدهرت من سر هذا النور ما أدهرت، وخصصت به من خصصت، فكان مستقره في الأسلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة، حتى برز في عالم الشهادة بشرا لا كالبشر، ونورا حير الأفكار ظهوره وبهر. فتعلقت همة الراكم لهذه الحروف بأن يركم في هذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف، وإن كانت الألسن لا تفي بعشر معشار أوصاف ذلك الموصوف تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين، وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين. وإلا فأنا تعرب الأكلام عن شؤون خير الأنام، ولكن هزني إلى تدوين ما حفظه من سير أشرف المخلوقين، وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين، وبقيت رايته في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين، داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة، ولاعج التشوق إلى سماع أوصافها العظيمة، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، فيدخلان في شفاعة هذا النبي الشافع، ويتروحان بروح ذلك النعيم. يا مولد المصطفى يا اللي مقامك عظيم، عسى بجاه النبي يحصل شفاء للسقيم. يا مولد المصطفى يا اللي مقامك عظيم، عسى بجاه النبي يحصل شفاع للسقيم. قولوا بصدق اللجاء يا ربنا يا كريم، جد بالعوافي وبادر بالشفاء للكريم. يا ربنا
أرحم رحيم جد بالعوافي ولا تكشف عن العبد خيم يا مولد المصطفى الله الله اللي مقامك عظيم عسى بجاه النبي يحصل شفاء للسقيم والعبد يلكك يا مولاي بقلب سليم غريبنا المصطفى محسنه يا كرم غريب وسلافنا وهنانا سكان بلدة ريم ومن حضر عندهم مسافر أو مقيم يا مولد المصطفى يلي مقامك عظيم عسى بجاه النبي يحصل شفاء للسقيم وأعظم كرامة لنا ذكر النبي الكريم عسانا على ذكره وحبه نقيم دايم سحابه عناي ترذم عناينا رضيم ما ينقطع خيرها يا خير عتوى كريم يا مولد المصطفى الله الله يا اللي مقامك عظيم عسى بجاه النبي يحصل شفاء للسقيم الله يكفي البلاء ولا نشوف اللئيم ساعاتنا كلها تعبر لنا في نعيم تقى عناية ونسبح كلنا في نعيم والدار
دار الأخرى يقى مسكن جنان النعيم يا مولد المصطفى يلي مقامك عظيم عسى بجاه النبي شفاء للسقيم عسى عسى انكشف يا ربنا قد تخيم يا ربنا يا كريم الوجه يا كرم كريم جود بالشفاء والعوافين الذي هو سقيم يا ربي يا حي يا قيوم جودك عظيم يا موت اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وقد آن للقلم أن يحط ما حركته فيه الأنامل مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل وشمائله التي هي أحسن الشمائل. وهنا حسن أن يثبت ما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أحبار وآثار ليتشرف بكتابته القلم والقرطاس وتتنزه في حدائقه الأسماع والأبصار. وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلقه الله هو النور المودع في هذه الصورة، فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم، ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقدم. وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبر لي عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء. قال: يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث. وقد تعدت الروايات بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة الأبدية لها ملاحظة خفية اختصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية،
فاستودعت هذا النور المبين أصلاب وبطون من شرفته من العالمين، فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى أوصلته يد العلم القديم إلا من خصصته بالتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم، وأمه التي هي في المخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة، فتلقاه صلب عبد الله فألقاه إلى بطنها، فضمته أحشاؤها بمعونة الله محافظة على حق هذه الدرة وصونها، فحملته برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه ألما ولا عللا، حتى مر الشهر بعد الشهر من حمله، وقرب وقت بروزه إلى عالم الشهادة لتنبسط على أهل العالم فيوضات فضله، وتنتشر فيه آثار مجده الصميم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ومنذ علقت به هذه الدرة المكنونة والجوهرة المسونة، والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إشراق هذا السراج، والعيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه، وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة، وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام، ولم تزل الأرض والسماوات متضمحة بإثر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والظهور، فحضر الله في الوجود بهجة التكريم، وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فحين قرب أوان وذي هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب، وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تثج، وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعيد. سبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، سبحان الله ولا إله إلا الله والله. والقدرة كشفت قناع هذا المسطور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور، نورا فاق كل نور. وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وذئه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السمات الممدود. فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسية
ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالكسمة الوافية. فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود، فانفلق صبح الكمال من النور عن أموت، وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود. صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله. أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد، ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. فتربوا يا أهل المثاني، فهزاروا اليوم غرد، واستضيئوا بجمال فقى في الحسن تفرد. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. ولنا البشرى بسعد مستمر ليس ينفد، حيث أوتينا عطاء جمع الفخر المؤبد. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. فلربي كل حمد جل يحصره العاد، إذ حبانا بوجود المصطفى الهادي محمد. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. مرحبا يا رسول الله، أهلا مرحبا بك
إنا بك نسعد. مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا جد الحسين، مرحبا وبجاهه يا إلهي، مرحبا جود وبلغ كل مقصد. مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا جد الحسين، مرحبا واهدينا نهج سبيله، مرحبا كي به نسعد ونرشد. مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا جد الحسين. ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله. ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله هادي محمد يا الله. ربي بلغنا بجاهه في جوار خير مقعد يا الله. ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله. وصلاة الله تغشى أشرف الرسل محمد يا الله. ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله. وسلام مستمر يا الله كل حين يتجدد يا الله. ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. حاولت أن أصف الحبيب ببعض ما فهم الفؤاد من الثنى القرآني، فوجدت قولي لا يفيء بذرة من عشر منشار العطا الرباني. حاولت أن أصف الحبيب ببعض ما فهم الفؤاد من الثنى القرآني، فوجدت قولي لا يفيء بذرة من عشر منشار العطا الرباني. من أين يعرب مقولي عن حضرة عن مدحها قد كل كل لساني، من بعد ما جاء الكتاب به فما مقدار مدح العالم الإنساني. فسألت من رب الثبات على الذي قد خصني والصدق في إيماني، وكما أفاد القلب سر تعلق بحبيبه يملي بذاك جناني. فأعيش في ذكر الحبيب منعما بالذكر منبسطا جميع زماني، وأفوز في العقبى برؤية وجهه
ورضاه عني في أجل مكاني والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وحين برز صلى الله عليه وسلم من بدن أمه برز رافعا طرفه إلى السماء مؤميا بذلك الرفع إلى أن له شرفا على مجده وسماه. وكان وقت مولد سيد الكونين من الشهور شهر ربيع الأول ومن الأيام يوم الاثنين وموضع ولادته وقبره بالحرمين. وقد ورد أنه صلى الله عليه وسلم ولدا مختونا مكهولا مقطوع السرة تولد ذلك لشرافه عند الله أيدي القدرة. ومع بروزه إلى هذا العالم ظهر من العجائب ما يدل على أنه أشرف المخلوقين وأفضل الحبائب. فقد ورد عن عبد الرحمن بن عوف عن أمه الشفاء رضي الله عنهما قالت لما ولدت آمنة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم وقع على يدي فاستهل فسمعت قائلا يقول رحمك الله أو رحمك ربك. وقالت الشفاء فأضاء له ما بين المشرق والمغرب حتى نظرت إلى بعض كسور الروم. قالت ثم ألبسته وأجعته فلم أنشب أن غشيتني ظلمة ورعب وقشعررة عن يميني فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به؟ قال إلى المغرب. وأسفر ذلك عني ثم عودني رعب وظلمة والقشعررة عن يساري فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به؟ قال إلى المشرق. قالت فلم يزال الحديث مني على بال حتى ابتعثه الله فكنت من أول الناس إسلاما. وكم ترجمت السنة من عظيم المعجزات وباهر الآيات البينات بما يقضي بعظيم شرافه عند مولاه وأن عين عنايته في كل حين ترعاه وأنه الهادي إلى الصراط المستقيم. صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وحيث تشرفت الأسماع بأخبار هذا الحبيب المحبوب وما حصل له من الكرامة في عوالم الشهادة والغيوب تحركت همة المتكلمين إلى نشر محاسن خلق هذا السيد وأخلاقه ليعرف السامع ما أكرمه الله به من الوصف الحسن والخلق الجميل الذي خصصته به عناية خلاقه. فليقابل السامع ما أملي عليه من شرف الأخلاق بعدل واعية فإنه سوف يجمعه من أوصاف الحبيب عن الرتبة العالية فليس يشابه هذا السيد في خلقه وأخلاقه بشر ولا يكف أحد من أسرار حكمة الله في خلقه وخلقه على عين ولا أثر. فإن العناية الأزلية طبعته على أخلاق سنية وأقامته في صورة حسنة بدرية فلقد كان صلى الله عليه وسلم مربوعا قاما أبيض اللون مشربا بحمرة واسع الجبين حسنه شعره بين الجمة والوفرة وله الاعتدال الكامل في مفاصله وأطرافه والاستقامة الكاملة في محاسنه وأوصافه
لم يأتي بشر على مثل خلقه في محاسن نظره وسمعه ونطقه. قد خلقه الله على أجمل صورة فيها جميع المحاسن محصورة وعليها مقصورة. إذا تكلم نثر من المعارف والعلوم نفائس الدرر. ولقد أوتي من جوامع الكلم ما عجز عن الإتيان بمثله مصاقع البلغاء من البشر. تتنزه العيون في حدائق محاسن جماله فلا تجد مخلوقا في الوجود على مثاله. سيد ذكره التبسم والمشي الهوينا ونومه الإغفاء ما سوى خلقه النسيم ولا غير محياه الروضة الغناء. رحمة كله وحزم وعزم ووقار وعصمة وحياء. معجز القول والفعال كريم الخلق والخلق مقسط معطاء. وإذا مشى فكأنما ينحط من صباب فيفوت شريع المشي من غير خباب. فهو الكنز المطلسم الذي لا يأتي على فتح باب أوصافه مفتاح. والبدر التم الذي يأخذ الألباب إذا تخيلته أو سناه لها لا. حبيب يغار البدر من حسن وجهه تحيرت الألباب في وصف معناه. فماذا يعرب القول عن وصف يعجز الواصفين أو يدرك الفهم معنى ذات جلت أن يكون لها في وصفها مشارك أو قرين. كملت محاسنه فلو أهدى السنا للبدر عند تمامه لم يخس فيه. وعلى تفنن واصفه بوصفه يفنى الزمان وفيما لم يوصف فيه. فما أجل قدره العظيم وأوسع فضله الأمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن أخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأعلاهم إلى مكارم أخلاق سمقا وأوسعهم بالمؤمنين علما ورفقا. بر رؤوفا يقول ولا يفعل إلا معروفا. له الخلق السهل واللطف المحتوي على المعنى الجزل. إذا دعاه المسكين أجابه إجابة مؤجلة. وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة. وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية. ومن نسر به تعرضت الطرق والمنازل وبعارف بذكره تعطيبت المجالس والمحافل. فهو صلى الله عليه وسلم جميع صفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية. فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقا عن زين الوجود. أجملت في وصف الحبيب وشأنه وله العلا في مجده ومكانه. أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السهام بإنانه. وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقائه مولد النبي الكريم.
وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المكرم من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. فحسن مني أن أمسك عنة الكلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن ختمك كما يحسن التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم عنايا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. عنايا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل إنا مولاي أشكو جراءتي العظيمة وأماني الراضينا وأخلاقي الذميمة. عنايا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة وذمي واجترائي وزوري وافترائي وميلي في سلوكي عن الترك القويمة. عنايا الله بنظرة عين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة وعيبي واشتغالي بتزويك المحالي وإقبالي على مرتاء البؤس الوخيمة. عنايا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. فيا ذا الجود جدني بمامولي وقصدي وخذ بي في نهوض الطريق المستقيمة. عنايا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. وسددني وحقق مرادي وافتقدني وروح مهجتي بالعطيات الكريمة. عنايا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. ويسرني سبيل التقى واصلح فؤادي ونور باطني بالفيوضات
عميما. يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. وهب لي توبة منك خلصا واحيي قلبي بروح الفضل يا ذا العطا واكشف سقيما. لا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. أنا باب الكرم والعطايا قد وقفنا وحسن الظن في فضلكم أقوى عزيمة. يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. فهبنا ما نرجي وسامح ما اجترحنا وقلبي فاجعله في طوية سليمة. يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. أنا العاصي أنا المذنب القاسي فكم قد نقضت العهد بل كم جرت مني جريمة. يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. أنا يا الله بنظرة من العين الرحيمة بها نرقى المراقي الجليلة العظيمة. يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. أنا يا الله بنظرة من العين الرحيمة بهذا الدين يا ربنا يوفي غزيمنا. يا الله بنظرة عين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة. وكم لله من نعمة تبدو علينا وكم لله من منة فينا قديما. يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين
ولما نظم الفكر من درار الأوصاف محمدية وجودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي فيه مذكورا وفعلي فيه محمودا وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في التوجهات الخالصة الوسيلة موصولة. اللهم يا من إليك تتوجه الآمال فتعود ظافرة وعلى باب عزة تخد الرخال فتهسى منه الفيوضات الغامرة نتوجه إليك بأصرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل رعيتك دعوتك الشاملة الأب الأكبر المحبوب لك والموسس بصرف الأخر في كل موطن من مواطن القرب ومدحر قاسم إمدادك في عبادك وساك كرسي سادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقتراب من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أدوارنا وتقلباتنا بجميع رعايتك وحسين وقايتك وأن تبلغنا من شر قربي إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي الطرائق اتباعه من السالكين ولحقك حق من الدين ولعهدك من الحافظين. اللهم إن لنا عدما في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وذنونا جميلة هي وسيلتنا إليك ولا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمل بما أمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازر ووالاه وظاهر وعما ببركة وشرف هذه أولادنا ووالدينا وأهل قدرنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين في جميع الجهات وأدم راية الدين القوين في جميع الأقطار منشورة ومع الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا وشورة واكشف اللهم كربة المكروبين واقضي دين المدين واغفر وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكفي شر المعتدين والظالمين وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار وأيدهم بالتأييد منك ونسن على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي في الحسن الحسين من جميع البلايا وفي الحرز المكين من الذنوب والخطأ وأدمنا في عمل بطاعتك وصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصلي وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة
من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله وسلم الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita semuanya di tempat yang penuh dengan berkah ini. Semoga insyaallah tidak akan pulang kita semua dari tempat ini kecuali hajat-hajat kita sudah dikabulkan sama Allah taala. Diberikan keberkahan dalam kehidupan kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. Suatu hari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya, "Ya Rasulullah, jelaskan kepada kami tentang awal mula dari dirimu." Maka ketika itu Nabi SAW beliau menjawab, dakwatu Ibrahim. Aku ini doa dari ayahku Ibrahim. Wa busyra akhi Isa. Kabar gembiranya dari saudaraku Nabi Isa. Dan aku adalah cahaya yang dilihat oleh ibuku. Ketika ibuku melahirkan aku, maka ibuku menyaksikan cahaya yang mana dari cahaya itu menerangi sampai gedung-gedungnya orang Romawi yang ada di wilayah Syam. Nabi SAW ketika menjelaskan tentang siapa diri beliau, maka beliau itu tidak melupakan pendahulunya, orang tuanya yang juga berjasa dalam kehidupan Nabi Muhammad. Walaupun tentunya tanpa ada doa itu Allah Ta'ala sudah pasti menciptakan Rasulullah. Karena Nabi SAW itu adalah Nabi yang pertama kali diciptakan. Kuntu awwalan nabiyina fil khalqi wa akhirahum fil ba'ats. Aku ini Nabi yang pertama kali diciptakan karena Allah Ta'ala menciptakan makhluk pertama cahayanya Nabi Muhammad. Maka karena beliau yang paling utama, beliau yang pertama diciptakan, dan beliau yang terakhir diutus karena beliau sebagai penyempurna. Nah, Rasulullah SAW tidak melupakan Nabi Ibrahim alaihissalam, dakwatu Ibrahim. Aku ini doanya Ibrahim. Ketika Nabi Ibrahim itu berdoa, Rabbana wab'ats fihim rasulan yatlu alaihim ayati ila akhir ayat. Jadi Nabi Ibrahim alaihissalam pernah berdoa untuk diutusnya seorang rasul, dan di antara wujud terkabulnya doa itu adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Para ulama mengajarkan yang pertama, jangan pernah berhenti berbuat kebaikan. Jangan pernah berhenti mengajak orang kepada kebaikan. Karena kadang-kadang kita nggak ngerti, kita meniatkan dakwah, tapi ternyata orang yang kita dengar, yang kita ajak nggak menyeru dakwah kita. Tapi kita nggak tahu ternyata anak cucunya ternyata jadi orang soleh semuanya. Nah, Nabi Ibrahim doa, dan dari doanya itu akhirnya Allah Ta'ala diantaranya memberikan Rasul, dan Rasul yang termulia adalah Nabi Muhammad SAW. Kemudian yang berikutnya adalah pelajaran yang bisa kita ambil, jangan pernah melupakan pendahulu kita yang soleh. Kadang-kadang keberkahan yang kita dapat di hari ini itu karena kesolehan orang-orang tua kita semuanya. Kenapa kok kita sekarang Allah Ta'ala jadikan senang ada di majlis-majlis kebaikan. Kita sekarang jadi orang yang rajin mengerjakan sholat. Kita mungkin berupaya meninggalkan perbuatan maksiat. Kita nggak tahu mungkin kakek kita, nenek kita dulu itu rajin tahajud. Karena rajin tahajudnya kita semua dijaga sama Allah Ta'ala. Mungkin dulu ada keluarga kita yang rajin sedekah dari pendahulu-pendahulu kita yang terdahulu. Karena sedekahnya beliau sampai sekarang kita keturunannya juga dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba di surat Al-Kahfi itu disebutkan ketika Nabi Musa dan Khidir alaihi salam
itu masuk ke satu kampung semuanya pelit. Tapi di kampung yang warganya itu orang-orang yang kikir, 2 orang manusia yang mulia ini justru disuruh nukang, suruh betulkan bangunan. Jadi tukang betulkan bangunan. Ternyata dari semua upaya 2 orang mulia ini sampai masuk ke kampung itu, sampai akhirnya jadi tukang, semuanya itu hanya untuk menjaga harta kedua anak yatim. Kenapa harta kedua anak yatim yang ini dijaga? Kenapa tidak anak yatim di tempat yang lain? Karena anak yatim yang ini wa kana abuhuma shalihah. Jadi dua anak yatim ini punya orang tua. Wa abuhuma yang dimaksud di situ, kata Imam Al-Qurtubi, kakek ke-7 dari jalur ibu. Jadi dua anak yatim ini kakeknya ke-7 dari jalur ibu itu orang soleh. Itu orang soleh. Sampai keturunan ke-7-nya Allah Ta'ala enggak melupakan kesolehannya. Balasan kesolehannya sampai kepada anak-anaknya. Makanya sahabat Nabi Abdullah bin Mas'ud itu kalau lagi malas ibadah, lihat anaknya. Dan beliau akan semangat ibadah, beliau mengatakan li ajlika ya waladi, karena demi kamu wahai anakku, aku mau ibadah biar nanti berkah ibadahku nanti kamu juga ikut dapat dan merasakannya. Abdullah bin Mas'ud sahabatnya Rasulullah SAW. Nah ini yang diajarkan sama Rasulullah SAW. Jangan pernah melupakan siapapun pendahulu kita yang soleh. Mungkin karena keberkahan beliau-beliau lah kita semua berada di dalam kebaikan yang kita rasakan saat ini. Maka penting kita selalu mendoakan mereka, kemudian bersedekah atas nama mereka, menyambung tali silaturahmi yang jalur tersambungnya itu melalui mereka, itu termasuk berbaktinya kita kepada orang-orang tua kita yang sudah meninggal dunia. Yang kedua adalah kabar gembira dari saudaraku Nabi Isa. Nabi Isa alaihissalam itu Nabi yang punya hubungan yang cukup erat dengan Nabi Muhammad. Semua Nabi punya hubungan sendiri-sendiri, tapi Nabi Isa punya hubungan cukup erat karena Nabi Isa itu di antara tugas misi dakwahnya itu adalah memberikan kabar gembira. Wa mubasysyiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Tugasnya Nabi Isa di antaranya memberikan kabar gembira akan datangnya seorang rasul setelahku nanti ismuhu Ahmad, maka namanya adalah Ahmad. Maka nanti Nabi Isa alaihissalam beliau tugasnya ngasih kabar gembira datangnya Nabi Muhammad. Dan nanti Nabi Isa alaihissalam akan diturunkan lagi ikut syariatnya Nabi Muhammad. Jadi Nabi yang ikut syariatnya Nabi Muhammad. Jadi nanti Nabi Isa akan diturunkan lagi dan ikut syariatnya Rasulullah SAW. Nanti akan ada ketika di akhir zaman, tadi kita jelaskan kalau Nabi SAW itu ketika lahir cahayanya itu menerangi sampai wilayah Syam. Kenapa? Karena dikatakan wa sultanuhu, termasuk kerajaannya Rasul itu nanti sampai kepada wilayah Syam. Jadi semua daerah, hampir 2/3 dunia ini itu pernah tersentuh Islam. Tapi ada yang kemudian hilang dan sebagainya, dan yang termasuk Islam itu paling kokoh itu adalah di wilayah Syam. Nah, di antara isyarah kenapa kok cahaya itu sampai ke wilayah Syam? Karena kekokohan Islam itu di wilayah Syam, dan nanti di akhir zaman kejayaan Islam juga dari wilayah Syam. Kejayaan Islam nanti dari wilayah Syam. Ataupun kita saksikan saat ini udah insyaallah saudara kita yang ada di Gaza, Allah Ta'ala angkat segala penderitaannya, insyaallah Allah Ta'ala menangkan segala perjuangannya, dan Allah Ta'ala jadikan mereka mendapatkan kelembutan di dalam takdir yang sedang mereka jalani, insyaallah. Walaupun mereka serang di kondisi seperti itu, seperti diserang sama musuh-musuhnya, tapi nanti kejayaan Islam yang mulai dari wilayah Syam. Maka nanti ada satu masa di mana Imam Mahdi alaihissalam ketika beliau akan mengimami salat, dan disitulah ada Manaratul Baydha, dan disitu turunnya Nabi Isa alaihissalam, dan nanti Nabi Isa alaihissalam akan maju dan menjadi imam salat. Kemudian disitulah peperangan akhir zaman itu dimulai, dan nanti disitulah dimulai kejayaan Islam. Jadi Nabi Isa alaihissalam adalah seorang Nabi yang nanti akan mengikuti syariatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian aku adalah cahaya yang dilihat oleh ibuku. Ketika ibuku melahirkan aku, maka ibuku melihat cahaya yang sampai menerangi hingga wilayah Syam. Ada wanita-wanita yang semua yang terlibat dengan Nabi Muhammad itu Allah Ta'ala jadikan sesuatu yang mulia.
Nggak akan ada yang Allah hilangkan jasanya. Bahkan di syarahnya Surah Ibn Hisham disebutkan Halimah itu wanita yang istimewa. Kenapa? Karena dari sekian banyak perempuan Bani Sa'ad yang datang ke Mekah saat itu tidak ada yang diizinkan itu bisa membawa Nabi Muhammad kecuali Halimah. Kecuali Halimah. Dan kalau perempuan-perempuan yang ada di saat itu ketika membawa Nabi Muhammad, bukan yatim. Nanti kalau anak yatim, abahnya nggak ada, ibunya bisa ngasih apa? Akhirnya nggak jadi ngambil Nabi Muhammad karena anak yatim. Halimah ini akhirnya bawa Rasulullah SAW dari mulai gendong Nabi. Pertama gendong Nabi sudah berkah. Ini Halimah sudah tiap malam tidur dalam keadaan lapar, udah kekurangan gizi, udah nggak keluar air susunya lagi. Pertama kali nyentuh gendong Nabi Muhammad langsung keluar air susunya lagi. Pertama kali. Ketika bawa pulang Rasulullah SAW, waqad taqaddamat wa hatanuha wa syarifuha dha'ifatan wa raja'at wa huma lidawabil qafilati isbiqahan. Ketika berangkat itu untanya, keledainya semua dalam keadaan lemah. Tapi begitu pulangnya bawa Nabi Muhammad, maka ini yang awalnya lemah itu mendahului semua tunggangan-tunggangan Bani Sa'ad yang ada. Hingga sampai katakan, waihak ya Halimah, waihak ya Halimah, pelan-pelan ada apa? Ini unta yang kemarin apa bukan? Iya, ini, iya, ya ini yang kemarin. Lah kok bisa? Halimah juga nggak tahu. Maka Halimah, bayangkan tuh Halimah pertama kali gendong Nabi Muhammad, malamnya tidur, beliau mengatakan saya tidak pernah tidur senikmat tidur saya di malam itu. Baru kenal sama Rasulullah SAW, semua yang nyambung sama Nabi Muhammad itu nggak ada yang Allah sia-siakan, nggak ada yang Allah sia-siakan, semuanya mendapatkan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ketika Rasulullah SAW itu dilahirkan, maka ketika itu cahaya itu menerangi hingga sampai wilayah Syam. Jadi terangnya dari Mekah itu sampai kelihatan gedungnya orang-orang Romawi yang ada di wilayah Syam, waktu tepatnya di wilayah Busra. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menciptakan Rasulullah SAW ini dengan sosok yang paling sempurna. Udah, kalau ada sempurna ini, kata sempurna diberikan kepada siapa? Ya hanya pada Allah dan Rasulullah. Nggak ada kurangnya sama sekali. Anda bayangkan Rasulullah SAW itu kalau duduk bareng gini, sejajar gini, pasti pundaknya Nabi kelihatan paling tinggi. Kalau jalan sama orang-orang, pasti kelihatan yang paling tinggi Nabi Muhammad. Rasulullah SAW tidak pernah sama sekali menguap. Angop itu tidak pernah Nabi Muhammad. Kenapa? Karena angop itu gambaran yang nggak enak. Orang seganteng apapun coba difoto kalau pas angop gimana? Nggak mungkin, hilang gantengnya semuanya. Rasulullah SAW itu nggak pernah ada gambaran angop. Anda bayangkan, dulu tuh kan nggak ada kloset, jadi orang itu kalau buang hajat, dia akan buang hajat di padang pasir, tadi tempat nanti akan ditutupi sendiri dengan pasir. Nabi SAW, beliau tuh kalau buang hajat itu kemudian yang keluar dari Nabi itu masuk ke dalam tanah, sehingga tidak pernah ada bekasnya sama sekali. Jadi tidak ada gambaran atau satu momen di mana Nabi Muhammad kehilangan kesempurnaannya. Ummu Sulaim datang ketika Rasulullah SAW lagi tidur. Ketika itu Nabi tidur berkeringat, tidurnya di tikar, tikernya ini diperes, keringatnya Nabi ditaruh di botol. Maka yang ditaruh di botol itu menjadi minyak wangi yang aromanya paling harum. Keringatnya Nabi Muhammad SAW aja itu bukan satu kekurangan. Itu bukan satu kekurangan keringatnya Nabi Muhammad SAW. Datang satu keluarga datang, ya Rasulullah, saya mau mantu, tolong kasih kepada saya sesuatu karena saya mau mantu. Maka kata Nabi, saya tidak ada apa-apa, tapi kalau kamu pengen sesuatu, besok bawa botol yang ujung kepala botolnya besar. Dibawa sama orang itu, kemudian sama Nabi SAW dikasih keringatnya Nabi Muhammad SAW. Itu dikasih keringatnya Rasulullah SAW, dibawa pulang ke rumah. Ini botolnya kalau dibuka dan dipakai, aroma harumnya satu kampung itu tercium baunya. Sampai orang yang punya keringatnya Nabi Muhammad di botol itu
mereka dapat julukan Baitul Mutayyabin, rumahnya orang-orang yang wangi. Satu kampung ngasih julukan karena harumnya sesuatu, dan sesuatu itu dari mana? Dari keringatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enggak ada yang kurang dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ludahnya Nabi obat. Ada satu sumur. Sumur ini itu pernah diludahi sama Nabi Muhammad. Bahkan ada riwayat, jadi sumur ini diambilkan air di timba gitu, Nabi ngeludah ke timba itu, kemudian dimasukkan lagi ke dalam. Dari sumur itu keluar bau harum yang luar biasa. Dan semua sahabat menjadi saksi harumnya sumur tersebut karena ludahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sesuatu yang untuk orang lain itu kekurangan, maka itu jadi kelebihannya Nabi Muhammad SAW. Sayyidina Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah, ketika perang Khaybar, ketika itu Nabi SAW akan mengatakan, besok yang megang bendera ini adalah orang yang mencintai Allah dan Rasulnya dan dicintai oleh Allah dan Rasulnya. Semua orang berharap, semoga saya. Ternyata besok yang dicari sama Nabi Muhammad, Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Matanya sakit Rasul. Dipanggil sama Rasulullah SAW, kasih ludahnya Nabi Muhammad, maka langsung seketika sehat. Bahkan menjadi lebih sehat dari sebelum sakitnya. Karena kena ludahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi semua yang bagi orang lain itu satu kekurangan, maka kalau bagi Nabi Muhammad SAW itu menjadi satu kelebihan. Semua kelebihan yang dimiliki sama para nabi dimiliki sama Rasulullah. Nabi Musa dengan tongkatnya membelah lautan, Nabi Muhammad dengan tangannya membelah rembulan. Kalau Nabi Sulaiman bisa dengarkan pembicaraan dari binatang memang benda hidup. Nabi SAW dengar unta yang bicara, dengar ada burung yang ketika itu mengepak-ngepakkan sayap karena ada sahabat yang ngambil telurnya. Itu Nabi SAW dengar, bisa komunikasi. Tapi yang lebih istimewa, makanan itu bisa ngomong sama Nabi Muhammad mengerti bahasanya. Ketika ada satu Yahudi perempuan ngasih makanan, di situ ada racunnya, mau dimakan sama Nabi, makanannya ngomong, aku jangan dimakan, sesungguhnya aku ini beracun. Makanan aja itu Nabi Muhammad SAW itu bisa mengerti daripada bahasanya. Sehingga kalau kita simpulkan, qad khalaqahullahu ala ajmali surah fiha jami'ul mahasini mahsurah wa 'alaiha maksurah. Semua keindahan ini dibentuk Nabi Muhammad SAW ini dalam bentuk yang paling indah, nggak ada cacatnya. Semua keindahan dikumpulkan dalam diri Nabi Muhammad dan terbatas hanya Nabi Muhammad yang memiliki itu. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Oleh karena itu insya Allah semoga majelis ini jadi pengantar kita semuanya, agar kita semuanya diizinkan bisa mimpi berjumpa dengan Nabi Muhammad. Katakan laitahu khassani bi ru'yati wajhin zala an kulli man ra'ahu syaqa'u. Semoga Allah memberikan anugerah khusus kepada kita semuanya dengan melihat wajah yang apabila dilihat maka nasib sial celaka dalam diri seseorang itu akan hilang apabila melihat wajahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan insyaallah amat ini sebagai bukti cinta kita sama Nabi, bukti kita merindukan Nabi Muhammad SAW. Dan alhamdulillah malam ini kita adakan di Masjid Al-Muhsinin, yang mana Madrasah Riyadhul Ilmi sudah sekian bulan itu melaksanakan kegiatan belajar mengajar di Masjid Al-Muhsinin. Semoga insya Allah semua kegiatan dakwah yang ada di masjid ini insya Allah menjadi amal jariah dari siapapun yang terlibat di dalamnya insya Allah. Utamanya almarhum Al-Habib Muhsin Maulahila dan semua keluarga besarnya yang telah berjuang mendirikan masjid ini beserta aulanya, insya Allah semua amal jariah akan masuk ke dalam beliau-beliau semuanya insya Allah. Ada satu huruf pun yang dibaca, ayat Al-Quran yang dibaca, ibadah yang ditegakkan, ilmu yang disampaikan, semoga menjadi catatan amal kebaikan untuk beliau semuanya.
dan kita doakan insyaallah almarhum Habib Muhsin Maula Khila dan juga Habib Saleh Assegaf dan Habib Saleh Assegaf dan semuanya almarhum yang telah berjasa mendirikan masjid ini, mendirikan tempat ini dan semuanya yang masih hidup. Semoga Allah Ta'ala seperti Ami Alwi, Ami Ali, Ami Saleh, Amti Wardah, Abu Suud dan juga almarhum Habib Muhammad Bismillahillah juga orang yang dulu mengabdi khidmat di masjid ini. Allah Ta'ala juga ampunkan semua beliau, Allah Ta'ala tinggikan derajat beliau semuanya insyaallah, dan semua keluarga daripada Habib Muhsin Maula Khila Allah Ta'ala tinggikan derajat beliau semuanya. Dan insyaallah akan kita adakan maulid ini rutin setiap tahunnya nanti di masjid ini insyaallah. Nanti di masjid ini insyaallah nanti waktunya kapan insyaallah nanti akan disebarkan di tahun-tahun yang akan datang. Allah Ta'ala jadikan masjid jadi majlis yang berkah untuk kita semuanya. Dan setelah ini kita akan bacakan tahlil, sambil tahlil dibaca nanti sambil tahlil dibaca nanti konsumsi dibagi. Tetap yang lain tetap baca tahlil, yang tugas bagi konsumsi baginya pakai badan aja, nggak usah ada yang rame. Tetap kita usahakan majlisnya khusyuk, khidmat sampai nanti selesai. Mudah-mudahan Allah Ta'ala jadikan kita semuanya yang punya hajatnya qabul. Sedang sakit diangkat semua penyakitnya, berikan berkah untuk kita semuanya. Amin amin ya rabbal alamin. Afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أفضل ذكري فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله
وبحمده يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. الفاتحة. آية الكرسي وسلسل من الله أحد المعوذتين لا روح من السماء نون من سببه ما أجركم الله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه. اللهم اجعل وأوصل وتقبل ثم اقرأنا من القرآن العظيم وقلنا الله بحمده ما صلينا على حبيبك سيدنا محمد وقرأنا من الاسم الدرار في هذا المسجد المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة. نقدم ثواب ذلك إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله ثم إلى جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين وأزواجه أمهات المؤمنين وأهل بيت الطيبين الطاهرين ورسول الله منهم أسر المجرين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم إلى روح جميع الأولياء من مشارق الأرض ومغاربها وخصوصا منهم ساداتنا الصوفية وساداتنا عبد سيدنا الله بن معيزة وسيدنا عبد الله بن أحمد بن سيدنا بن عبد الله وسيدنا علي بن خليل قسم. ثم إلى رسول الله توفيق بقدم محمد بن علي بن أبي وقدم صحابة الرحمة سكاب وأولاد وشيخ محمد مخدر. ثم إلى عبد الله بن عبد الأكبر. ثم إلى الحبيب أبو بكر الله الدروس. ثم إلى علي بن أبو بكر سكران والحبيب علي بن أبو بكر سكران. ثم إلى روح الحبيب فخر الوجود شيخ أبو بكر بن سالم وأخي حبيب عقل بن سالم سمع الله رجيلات هيب أحمد بن محمد حبيب شيخ يوسف بن أحمد بن أبي الحسن أبو عبد الرحمن محمد الجبري ملا أرشي. ثم إلى ركب الأنفاس هيب عمر بن عبد الرحمن الطاس وشعلي بن عبد البار. ثم إلى ركب الإرشاد وغوث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علي الحداد وفرائهم. ثم إلى رحمة بن الحبشي.
ثم إلى رب عبد الرحمن بن عبد الله بالبقي ثم إلى رب علي بن عبد الله سكاب ثم رب سكاب أولاده ثم إلى رب الحبيب حسن بن صالح البحر الجبري ثم إلى رب طلب بن طارق بن طاهر ثم إلى رب أبو بكر بن طلب بن طلب العطاس وزوجة علوية ثم إلى رب بن مالك بن كل عرفة والحبيب بن علي بن محمد بن حسين العبشي وأصحابهم وبروئهم والمنتسبين إلى أجمعين ثم إلى الرحمن الحبيب علوي وأبنائهم وأزواجهم ثم إلى رب محمد ثم إلى رب الحبيب ثم إلى الحبيب أبو بكر بن محمد السقاف قرسي ثم إلى الحسين أبو بكر السولار بدن والحبيب جعفر بن شيخان السقاف ثم إلى رحمة الله بن طلب العطاس محمد بن طاهر الحداد والحبيب محمد بن الحبشي والحبيب بن الحبشي ثم إلى رب علي بن حسين العطاس ثم إلى روح الحبيب هاري بن عبد الرحمن وأبناء الحبيب محمد نهدي أحمد نهدي أبو بكر بن هادي ثم إلى رب صالح بن محمد هادي وأخوان الحبيب هادي بن محمد هادي وأزواجهم وحباب علوي وحباب سعود وإخوانهم أجمعين ثم إلى روح من استمعنا هنا بسببه الحبيب علوي بن محسن ملاخلة علي بن حسين السكاوي بن محسن بن علي ملاخلة وولد الحبيب محمد بن ملاخلة ثم الحبيب علي بن علي ملاخلة عبد القادر بن علي ملاخلة وأولاده محمد بن علي ملاخلة وأولاده صالح بن علي ملاخلة عبد الله بن علي السكاوي والآدم أبي محسن بن علي السكاوي والآدم وابنه ثم إلى محمد بن علي السقاف ثم إلى أحمد بن الله السقاف محمد بن عبد الله السقاف وأولاده والحبيب علي بن محمد السقاف والحبيب إدريس بن عبد الله ملاخلة وأولاده والحبيب محمد بن علوي الحبشي وأولاده وبنته ثم إلى حسن بن عبد الله السقاف حبيب علي بن أحمد شدري والحبيب صالح بن علوي السقاف والحبيب محمد بن حسين بن يحيى علي زين العابدين بن عبد الرحمن بن شهاب والحبيب عبد الرحمن بن علي بن شهاب أبي جديد بن محمد السقاف حبيب زين بن أحمد السقاف حبيب سالم بن محمد المساوى حبيب إدريس بن طه السقاف ثم إلى حبيب سعود السقاف بابا شفاء السقاف بابا نور بن عبد الله بكتير بابا نور بن علي ملاخلة بابا فطم بن علي السقاف بابا شفاء بن علي السقاف بابا شيخة بن علي السقاف بابا لولو بن علي السقاف بابا حسين بن علي السقاف أبا سكينة بن علي السقاف أبا نور بن هشام ملاخلة وأبا مسنة بن علي ملاخلة أبا سيدة بن محمد المساوى أبا سلطان بن محمد المساوى أبا قمر بن محسن ملاخلة أبا خديجة بنت محسن ملاخلة بابا شفاء بنت محسن ملاخلة بابا خديجة بنت عبد الله السقاف حبابة مزنة بنت سالم الحبشي بابا علوية بنت علوي الحبشي حبابة نور بنت زين السقاف بابا إجول بنت زين السقاف بابا خديجة بنت عمر السقاف بابا زهرة بنت حمزة بالفقيه بابا ميمونة بنت سالم العطاس بابا صالحة بنت حسين بن شهاب حبابة فوزية بنت عبد الرحمن بن شهاب أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم وأجل ثواب ذلك أتقان لهم من النار وحفظك كان لهم من النار وحجابا لهم من النار اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل مستقرهم في البرزخ الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء وحسن وحسن أولئك رفيقا اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واحسن مغلبنا واجعل آخر كلامنا من انتهاء أجلنا من الدنيا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم أحينا عليها وأمتنا عليها غير الضالين ولا المفتونين بالحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.